السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع جديد قناة أبو بهاد للتكييف والتبريد. اليوم سأتكلم لكم على طريقة التحكم في تقريبا كمية الهواء التي تخرج في الفلكسبلات أو المخارج الحلزونية. عندنا هذا مخرج كما لاحظت، مخرج تبع مكيف كوينسلت، عنده 3 مخارج. يعني بالنسبة لمخارج الهواء كما عندنا بالنسبة هنا كل غرفة تقريبا لها، لاحظ كل غرفة عندها مخرج. فالمكيف لما يكون شغال تقريبا لو يبغى تقريبا صح الغرفة هذه تبغى توقف عنها التكييف تفضل شغالة. بالنسبة لهذه لو وقفت المكيف كامل فإنك ستتوقف على الفتحات ال3. فهناك طريقة في التحكم في المخارج الهواء. فهناك 2 أنواع. سأتكلم على النوع الأول الموجود عندي هنا، وهو هذا النوع. يعني فهو عبارة عن ضمبر يعني يتحكم في مخرج الهواء، يعني تنقصه تقريبا، عنده تقريبا مقاس كم لاحظ. فهو يكون حلزوني يركب على أول مخرج الهواء. فكم لاحظ فيه قياس تقريبا، هذا هو العيار. في زي الهواية كده تنزل وتدي تقريبا حجم تقريبا 20%، 50%، 75%، 90% تقريبا نسبة الهواء، ونتحكم فيها. نلاحظ فهي مانيول، يعني هذا تحكم على حساب قوة الدفع فكون باليد. فتقريبا نتحكم فيها تقريبا مخرج يكون تقريبا دفع الهواء أقل على حساب وش النصف ولا الربع. فهذه طريقة يعني تكون يعني توضع وتتثبت وبعدين نشتغل عليها. لكن طريقة التحكم انه يصبح اوتوماتيكي، يعني ممكن انك الغرفة هذه تتوقف التبريد وتشغله على تقريبا على حسابك. فهذا النظام يأتي بترموستات، سأشرح ان شاء الله صورة لها، يجي على شكل تحكم بترموستات تكون مركبة في الغرفة. فعندما يوصل تقريبا درجة التبريد فإنها تتحكم في مخرج الهواء، يعني تغير، أو إنها لما توصل البرودة فإنها توقف التبريد نهائي، رغم أن المكيف يفضل يعني شغال على الفتحات الثانية. فالبرودة لما توصل الغرفة هذه تتوقف اوتوماتيكي المخرج الهواء. هذا هو شرح بالنسبة للتحكم في سرعة الهواء في مخارج المكيفات الكوينسلت. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا مشاركة الفيديو يعني مشاركة الفيديو وتعليقاتكم إن شاء الله أرد عليها في أقرب وقت ممكن. السلام عليكم. لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة.